السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا حنا دخلنا la piscine ديال الرباط، المسبح الكبير للرباط. صراحة الله مسبح جميل جدا، مشينا له اليوم الجمعة، وكنصح الناس اللي بغاو يمشيو في العشية ديال الجمعة ولا يمشيو في الصباح ديال الجمعة قبل الوقفة، صراحة تيكون خاوي وكتستمتع به احسن من ال week-end. نتوما كتشوفوا خاوي، ما كاينش داك الازدحام وداكشي، داز نهير صراحة زويون، وكنصح به جميع الناس يمشيو ليه. والثمن راكم عارفين ما كيتعداش 10 دراهم، غير هو يا الصقع اللي دخلتي لهاد la piscine. من غير la piscine ديما كنوصيكم في الفيديوهات ديالي، دخلتي ما تلوحش الزبل، ماشي انت عاطي 10 دراهم وكتشتت في القراعي تما تشرب مناضات تلوحها في الماء، تشرب جالس تهرس في الكرسي، زعما واحد ديكور تما خصكم تبدلوا صراحة الله، يعني خصكم تبدلوا في ديك العقلية ديالكم. la piscine دخل عوم بقواعدك، ما كتعرفش تعوم هاد la piscine يعلمك كيفاش تعوم. نحافظوا على الكراسة، عطاوكم واحد الحاجة اللي بغاو يعيشوكم فيها royal، ولكن نتوما المهم نتمناو الله الخير تبدل العقلية ديال الناس اللي كي وهاد الشباب اللي كيتوافد على هاد الاماكن هادي. نتوما كما تشوفوا حنا خدينا هاد البليصه هادي، ها هي خاوية. لا صراحة الله الجمعة اللي بغى يمشي يستمتع في الجمعة، الجمعة دخلت لي للراس، نمشي لها في الصباح بكري، نخرج منها مع ديك 11:30، نجي ندوش نخرج نصلي، اولا نمشي مور الوقفة نستمتع مع راسي. كما تشوفوا la piscine خاوي عوم. هنا خلقنا واحد الجو زوين، درنا سباقات هنايا، تسابقنا مع دراري، خلقت لهم الجو صراحة تما، درت لهم واحد الجو رائع، كلشي ولا باغي يتسابق معايا، كلشي ولا باغي سميتو. ودوزنا واحد العشية زوينة، الوليدات تا هما نشطو زعما صراحة الله. فيه بزاف ديال كاين اللي عميق بزاف، كاين اللي عميق شوية على حساب الدراري الصغار، كاين اللي قصير، كاين اللي طويل، على حساب كل واحد وعلاش قد يعوم. في هذه اللحظة حنا غادي نمشيو في حالاتنا، غادي نخرجوا صراحة داز كما قلت لكم زوينة، غادي نخرجوا في حالاتنا من هنايا وغنمشيو. وكنشكروا الناس اللي ساهرين على الامن والسلامة ديال المصطافين هنايا، وتحية للامن الوطني وكذلك القوات المساعدة، sécurité، les maîtres-nageurs، كلشي كنوجه لكم واحد التحية. وحافظوا على هاد الاماكن هذه اللي كتصاوب على الجماعة. انتم كتشوفوا اللافتة ديالها، وصراحة راه قضينا وقت رائع، وما كرهتكم حتى نتوما تمشيو قبل ما يوصل الموسم الدراسي، استمتعوا باللحظة وبالصحه والراحة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنساوش ديروا abonner و like، وديما معكم خوكم سيركيس.